ازيكم يا جماعة؟ معاكم ميرو في قناتي اللي بناخد فيها جولة كل مرة في عالم الجرائم الغامضة. قصص ساعات تحس إنها طالعة من فيلم رعب، بس صدقوني كلها حقيقية. كل حلقة هنا هنفتح ملف جديد ونتكلم عن تفاصيل هتخليكوا تعيدوا التفكير في الدنيا والناس اللي حوالينا. لو انت بتحب الغموض والتشويق يبقى انت في المكان الصح. تخيل لو انت قاعد لوحدك في البيت بالليل، مفيش صوت غير صوت تنفسك والهوا الخفيف اللي بيخبط في الشباك. الدنيا هادية، هدوء يخلي ودانك نفسها توجعك، الهدوء اللي قبل العاصفة. وقاعد على تليفونك أو بتتفرج على حاجة، وفجأة تن تن تن، خبطة خفيفة بس مش خبطة طبيعية. تقوم تبص حواليك، يمكن حد فوق حد تحت، لأ، الخبطة جاية من باب بيتك انت بالظبط. وتقرب من الباب بالراحة، قلبك ما يدقش بسرعة بس مش مرتاح، تحس كأن في حاجة وراك، كأن الجو اتقل فجأة. تفتح العين السحرية، تلاقي طفلين واقفين، مش لابسين وحش، شكلهم مش مرعب، بس واقفين ساكنين ساكتين بشكل يخوف أكتر من الصراخ نفسه. تفتح الباب سنتي وتقول نعم، يرفعوا راسهم ببطء ويبصولك، عينيهم سودة سودة كاملة، سودة من غير أي بياض، زي حفرة مفتوحة على العدم. عينيك أول ما تشوفهم تحس بقشعريرة، جسمك يتشد وراسك تقولك اقفل الباب، اقفله حالا، بس رجليك ثابتة. واحد فيهم يقرب خطوة لقدام ويقول بصوت بارد فاضي من الإحساس: إحنا ضايعين، ممكن ندخل؟ الجملة دي مش جملة عادية، فيها إجبار، فيها تهديد هادي، فيها إحساس إنهم مش طالبين، لأ، دول محتاجين يدخلوا، ومش هيسيبوا الباب غير لما ياخدوا رد. وتلاحظ حاجة مرعبة، الهوا حواليك فجأة بقى بارد، بارد قوي، كأن باب فريزر اتفتح. وريحة غريبة، ريحة تراب قديم، ريحة مكان مقفول من سنين، ريحة مش المفروض تشمها وانت واقف عند باب بيتك. الطفلين يرفعوا راسهم أكتر ويكرروا الجملة بنفس الصوت: خلينا ندخل، إحنا بس عايزين نتصل. لكن مفيش طفل في الدنيا بيقف نص الليل بدون ما يخاف، بدون ما يعيط، بدون ما يتحرك. ومفيش طفل عينيه بالشكل ده، عيونهم مش عيون بشر. ناس حكت إنهم لما وافقوا يدخلوا حياتهم بعدها اتدمرت، مرض، حوادث، كوابيس، أصوات، وفي ناس اختفوا. والغريبة إن الأطفال دول ظهروا في كل الدول بنفس الشكل، بنفس التصرف، كأنهم مش أشخاص، كأنهم كيان واحد بيتنقل وبيختار ضحيته بعناية. تخيل إن في يوم وإنت نايم الخبطة دي تجيلك، والصوت البارد ده يقولك خلينا ندخل بس دقيقة. تفتكر هتعمل إيه؟ هتقفل الباب ولا هتقع في الغلطة اللي ناس كتير قبل كده وقعوا فيها وتفتحه؟ لأن أسوأ لحظة في القصة كلها مش لما تشوف العيون السودة، لأ، أسوأ لحظة هي لما تكتشف إنك مش لوحدك، وإن في حاجة كانت واقفة وراهم وإنت ما شفتهاش. لو رجعنا الشريط لأول مرة العالم سمع فيها عن الأطفال أصحاب العيون السوداء، هنلاقي أن خط الرعب الحقيقي بدأ من عند راجل صحفي أمريكي اسمه براين بيثل، واللي حكايته لحد النهاردة تعتبر أكتر شهادة موثقة ومرعبة عن الظاهرة دي. براين كان راجل عادي جدا، مش بيحب الخرافات ولا بيصدق قصص الرعب. كان خارج بالليل يسدد فاتورة وقاعد في عربيته في فكون تحت نور عمود إضاءة خافت. الدنيا كانت هادية، الهدوء اللي يخليك تحس إنك سامع صوت تفكيرك. وبينما هو بيكتب الشيك سمع خبطة على الإزاز.
مش خبطة قوية، لأ خفيفة بس واضحة كفاية إنها تقطع تركيزه وتعمل صدمة صغيرة في صدره. رفع راسه ولقى طفلين واقفين جنب العربية. أول حاجة خبطت دماغه هي إن الوقت كان متأخر جدا، الساعة كانت حوالي 9:30 بالليل، والولاد واقفين لوحدهم من غير أهاليهم، من غير خوف ومن غير ما يتحركوا كتير. واحد فيهم اتقدم خطوة صغيرة لقدام، طفل حوالي 12 سنة، شعره أسود، بشرته باهتة، لبسه قديم شوية. بص لبراين من غير أي تعبير وقال بصوت هادي بطريقة غريبة: إحنا محتاجين توصلنا البيت لو لا سمحت. الجملة في حد ذاتها مش منطقية، مين طفل يقف بالليل عند عربية غريب ويطلب توصيلة؟ بس براين رغم قلقه حاول يكون مؤدب، ولما عينه من غير قصد نزلت على يد الولد لاحظ إنها مرعوشة، لا برد ولا خوف، كأن جسم الولد مش طبيعي. وبعدين الولد كمل كلامه: إحنا بس عايزين ندخل العربية، مش هنتأخر. الجملة دي تحديداً عملت عند براين إنذار داخلي. ليه يكرع ندخل العربية كذا مرة؟ ليه مصر؟ وليه نبرة صوته تلج بالشكل ده؟ هنا حصلت اللحظة اللي غيرت حياة الراجل ده للأبد. براين حاول يبص في وش الطفل بوضوح، ولما رفع الولد راسه لفوق في 5 ثانية تقريباً شاف الحقيقة. الولد عينه سودة كاملة من غير أي بياض، كأن العين حفرة مفتوحة، كأن مفيش حياة جواها. براين في لحظة حس إن الدم جمد، جسمه تقل ونفسه اتقطع، وإحساس غريب غير مفهوم كأنه مجبور يفتح باب العربية، كأن الولد بيشد إرادته. وأكتر حاجة خوفته إن الطفل كان بيتصرف بثقة غريبة، مش بيعيط، مش خايف ومش بيحاول يبرر، بس بيكرر نفس الجملة بنبرة أبرد من التلج: اسمح لنا ندخل، مش هنعمل لك حاجة. الجملة دي مش جملة طفل ومش طريقة طفل. براين حس إن في حاجة غلط قوي، ومن غير ما ياخد باله إيده راحت على مفتاح العربية والولد قرب أكتر. وهنا الطفل قال جملة محددة اتكررت في كل الشهادات بعد كده: مش هنقدر ندخل غير لو انت سمحت. الراجل أول ما سمع الكلمة دي استعاذ بالله وداس بنزين وسابهم وراه. لما بص في المراية شاف الطفلين واقفين ساكنين وما بتتبعوش، بس الغريب إن النور بتاع عمود الإضاءة اللي فوقهم كان بيترجج كأنه بيتحارب مع حاجة مش مرئية. بعد الحادثة دي براين كتب اللي حصل، والنتيجة ناس من كل أنحاء العالم بدأت تقول إن التجربة اللي مر بيها حصلت لهم هم كمان. أطفال بنفس الشكل، نفس التصرف، نفس العين السودة، نفس الكلمات بالظبط، والمشترك بينهم حاجة واحدة: كلهم كانوا بيطلبوا الإذن بالدخول. والأغرب إن الناس اللي وافقوا يدخلوا حياتهم بعدها ما شافتش يوم عادي. الفصل الأول بينتهي هنا، أول شهادة، أول ظهور، أول خطوة في لغز ملوش تفسير. بعد ظهور براين للأطفال أصحاب العيون السوداء لأول مرة، القصص بدأت تنتشر بشكل أوسع. ناس كتير من مدن مختلفة في أمريكا قالوا إنهم شافوا نفس النوع من الأطفال. اللي يخلي الأمر مرعب فعلاً مش بس شكلهم، إنهم بيتصرفوا بطريقة غير طبيعية حتى بالنسبة لطفل صغير. شهادة من راجل اسمه جون ساكن في تكساس قالت كل حاجة. جون كان راجع بالليل من شغله، العربية قدامه فارغة، الطريق شبه مهجور، وفجأة على الرصيف شاف ولد وبنت حوالي 10 سنين وبصوله بعين سودة غامقة كأن مفيش أي حياة جواها. الولد قاله بصوت هادي: ممكن تساعدنا نعدي الشارع؟ جون في البداية حس إن ده طفل محتاج مساعدة، لكن في لحظة حس برعشة شديدة في جسمه، مش خوف عادي، إحساس غريب كأنه في حاجة بتحاول تتحكم فيه من غير ما يشوفها. الجملة التانية اللي قالها الولد كانت أكتر رعب: مش هنعمل لك حاجة، بس محتاجين موافقتك. جون حكى بعدين إن الطفلين كانوا واقفين بلا حركة تقريباً، بس في نفس الوقت سلوكهم كان عميق ومركز، وكأنهم بيحسوا بكل تفصيل حواليهم، كل حركة، كل نفس. في شهادات تانية ناس قالوا إن الأطفال بيتكلموا بنبرة أبرد من الجو اللي حواليهم، وكأن كلامهم بيعدي جسمك مش بس ودنك. الولد أو البنت لو سألوك تدخل حسيت إن عندهم قوة غير طبيعية حتى لو مش شايفينهم كويس. وفي ناس لاحظت حاجة أغرب: إن الأطفال مش بيتأثروا بالطقس
أو الجو، لو مطر، لو برد، لو حر، هم واقفين برضو ساكنين، عيونهم سودة ومفيش أي إحساس بالألم أو التعب. كمان أغلب الشهادات ذكرت كلمة واحدة دايماً: ممكن ندخل لو سمحت. حتى لما حد رفض بيقفوا كده شوية وبعدها يختفوا فجأة، مش في أي زاوية، بس كأنهم اختفوا في الهوا نفسه. أغرب حاجة بالنسبة للشهود، الأطفال دول مش بيضحكوا، مش بيعيطوا، مش بيتحركوا طبيعي زي الأطفال، بس برضه عندهم وعي كامل، يعني مش لعبة، مش خيال، حاجة حقيقية موجودة. وكل اللي شافهم اتفقوا على حاجة واحدة: ده مش طفل عادي، مفيش حاجة طبيعية في عيونهم أو في طريقتهم. وبحسب براين وغيره من الشهود، أول ظهور الأطفال أصحاب العيون السوداء كان دايماً في الأماكن المنعزلة، الليل المتأخر، والناس اللي لوحدها. يعني مش سهل تلاقيهم، بس لما يلاقوك حياتك بتتغير للأبد. نقطة مرعبة جداً، مش بس الأطفال موجودين، إنما عندهم طريقة للتحكم في إحساسك، حتى لو مش شايفينهم كويس، حتى لو مش بتصدق، جسمك بيعرفهم. بعد ما اتعرفت الشهادات الأولانية، الناس بقت تحكي عن قصص أغرب، مش بس ظهور الأطفال أصحاب العيون السوداء، لكن الاقتراب منهم وسلوكهم اللي بيتسم بالهدوء المريب والقوة الغامضة. في واحدة من أشهر الشهادات، ست اسمها ماري من نيو مكسيكو، كانت سايبة أولادها في العربية راجعة من سوبر ماركت. الجو كان الليل متأخر والطريق شبه فاضي. فجأة على الرصيف شافت ولد حوالي 12 سنة واقف لوحده، العينين سودة بالكامل، سودة لدرجة تخليك تحس إنك واقف قدام حاجة مش إنسان. ماري حكت: حسيت بجسمي بيتجمد، كأن في حاجة بتتسلل جوايا، مش خوف، حاجة تانية، حاجة أبرد وأقوى. الولد مسك ورق صغير وقال بصوت واثق: ممكن ندخل؟ ماري حاولت تضحك على نفسها، قالت لنفسها طفل محتاج مساعدة. بس اللحظة اللي بصت فيها بعينها للولد حست إن كلامه مش عادي، كأنه بيتحكم في إحساسك. شهادات تانية من ناس في فلوريدا وأريزونا قالت حاجة غريبة أكتر: الأطفال دول مش بيتعبوا حتى لو واقفين ساعات، مش بيتفاعلوا مع الحرارة أو البرد. طريقة كلامهم باردة جدا، كأنها بتنزل في روحك مش ودنك بس. أول ما تسمح لهم بالدخول بيقفوا دقيقة، بعدين يختفوا فجأة وكأنهم اتنقلوا بمكان تاني من غير ما تحس بيه. في حالات تانية، حد من الشهود كان سايب العربية على الرصيف ولقى 3 أطفال واقفين حوالين العربية، وكل واحد منهم عينه سودة بالكامل، كانوا واقفين ساكتين، مش بيضحكوا، مش بيبصوا لبعض، بس كل حركة ليه، كل نفس كان جسم الشاهد بيحس بيها. أغرب حاجة حصلت لواحد اسمه ماركوس من تكساس، كان سايب العربية وراح يشوف الطريق، شاف طفلين واقفين على الرصيف، طلبوا منه يدخلهم العربية عشان يوصلوهم البيت. ماركوس رفض، بس بعد ما رفض الأطفال وقفوا دقيقة واحدة وبعدها اختفوا قدامه فجأة، مش في أي زاوية، مش خلف الأشجار، كأنهم اتشالوا من على الأرض. اللي بيخلي القصة أغرب وأخطر، الأطفال دول دايماً بيظهروا للناس اللي لوحدها أو في وقت متأخر بالليل. العينين السوداء مش بس منظر، فيها تأثير على الشخص اللي بيشوفهم، بيحس برعشة أو برودة غير طبيعية. كل الناس اللي شافوهم سواء ساعدوهم أو رفضوهم اتفقوا على حاجة واحدة: مفيش أي طفل طبيعي ممكن يكون كده، حاجة غلط، حاجة مرعبة. في شهادات كتير حد شاف الطفلين واقفين على الرصيف، بعد لحظات لما حاول يتأكد من مكانهم اختفوا فجأة، مش في أي حتة حواليهم، بس كأنهم تلاشى الهوى نفسه. وفي بعض الحالات الأكثر غموضاً، الأطفال دول ظهروا في أماكن عامة، لكن الناس اللي شافتهم قالت إنهم اختفوا من قدامهم قبل أي حد تاني يقدر يشوفهم. يعني مش مجرد لعبة أو خدعة، ده تأثير حقيقي على الحواس وإحساس بالغربة والخوف، إحساس إن في حاجة مش طبيعية حواليك. براين نفسه قال إن الأطفال دول ممكن يقفوا ساعات، مش بيتعبوا، مش بيتأثروا بالجو، بس كل الناس اتفقوا على شعور واحد: الرعب، اللي بيخليك تحس إنك ضعيف قدام حاجة أكبر منك بكتير. والأحداث دي كلها مدونة في شهادات حقيقية موثقة من ناس وشرطة، وحتى الباحثين اللي حاولوا يدرسوا الظاهرة قالوا مش قادرين نفسر القوة الغريبة اللي بيحس بيها الناس، ده مش مجرد خيال. إحنا دلوقتي مش بنتكلم عن أول ظهور للأطفال دول،
إحنا بنتعمق في أصل الظاهرة. في بداية التسعينات ناس قليلة بس كانوا عارفين عن الأطفال دول، واللي شافوهم قالوا حاجة واحدة: حاجة مختلفة، حاجة مش طبيعية. مش بس في العيون السوداء، لأ، في إحساس كامل بيجي معاهم، حاجة بترعشك من جوه، كأن روحك كلها بتتجمد. الأطفال دول لسه محدش فاهم أصلهم، لكن اللي جمعناه من شهادات شهود عيان وناس قابلوا الظاهرة شخصياً وحتى تقارير الشرطة المحلية، كلها حاجات بتوصل لنفس النقطة: العيون السوداء مش تجميل، مش مرض، مش عدسات، دي حاجة طبيعية جدا بالنسبة لهم، حاجة جزء منهم، حاجة ممكن تكون مرتبطة بمكان معين أو طاقة معينة أو حتى روح مش بشرية. الأطفال دول بيظهروا غالباً بالليل بعد الساعة 10 أو 11، وده مش صدفة. في حاجة في الضلمة، حاجة في هدوء الليل بتخليهم يقدروا يظهروا، وكأنهم بينتظروا اللحظة اللي هتخليهم يتحكموا في اللي شايفهم. بيختاروا الناس بعناية، غالباً لوحدهم أو اللي عندهم خوف أو حالة ضعف، ومفيش مجموعات كبيرة. لو في حب كتير حواليهم بيختفوا أو بيتحركوا بعيد عنهم. الغريب كمان إنهم لو حاولت تبصلهم تحس إنهم شايفين كل حاجة، كل خوف، كل ضعف، كل حاجة حاولت تخبيها عن العالم. العينين السودة دي سودة كأنها مراية، كأنهم بيراقبوك من جوه روحك. وتأثيرهم على الناس حاجة تانية خالص، مش مجرد رعب بصري، لأ، إحساس بالبرودة فجأة، رعشة في جسمك، شعور إن في قوة خارجية مسيطرة عليك. ساعات تحس إن الوقت اتلخبط، دقيقة واحدة وتلاقيهم اختفوا، مش في أي مكان قريب، كأنهم اختفوا من على الأرض نفسها. واللي حسوا بيه بيستمر ساعات، مش لحظة واحدة. اللي بيخلي الظاهرة أغرب إنهم مش بيتعبوا، مش بيتأثروا بالطقس، المطر، البرد، الحر، مش فارق معاهم، واقفين ساكتين ساكتين بطريقة غريبة، لكن مركزين، كأنهم فاهمين كل حاجة حواليهم، كأنهم بيحسوا بكل حركة، بكل نفس. وده اللي كل الناس اللي شافتهم لاحظوه: وعي كامل وهدوء مرعب، حاجة فوق الطبيعة. أساليب الاقتراب عندهم واضحة، مش مجرد ممكن نيجي معاك، لأ، الطريقة كلها محسوبة. بيوقفوا جنبك يسألوك، ولو رفضت بيوقفوا ساكتين، بس تحس بالضغط النفسي بيزيد، شعور بالخطر مش طبيعي، وبعد ثواني يختفوا، مش في أي مكان، كأنهم اتنقلوا لمكان تاني فوراً. وفي حالات موثقة، جون من تكساس شاف ولد وبنت على الرصيف، جسمه اتجمد وبعدها اختفوا فجأة. ماري من نيو مكسيكو شافت طفل واقف لوحده، شعرها بيقف من الخوف. بعد ما حاولت تهدي نفسها، الولد قال: ممكن ندخل، وبعدها اختفى. ماركس رفض يسمح لهم بالدخول العربية، بس اختفوا فجأة قدامه، وده حصل لناس كتير في ولايات مختلفة. طيب أصل الأطفال دول منين؟ ليه عيونهم سودة؟ في تقارير غريبة اتجمعت مع مرور السنين. البعض بيقول إنهم أرواح أطفال ماتوا بطريقة مأساوية، البعض التاني بيقول إنهم كيانات غير بشرية، مش مجرد أطفال. بعض الشهود أكدوا إن في حالات لما الأطفال يظهروا بتحس إن في حاجة قديمة جدا، حاجة مرتبطة بمكان، أو حتى بعد تاني، حاجة ممكن تكون مرتبطة بطاقة غريبة أو لعنة. كمان في بعض التقارير الأطفال دول بيظهروا في أماكن معينة مهجورة، كأنهم مربوطين بمكان أو زمن محدد، ومفيش حد بيقدر يحدد ليه بيظهروا في ليلة معينة أو في شارع معين، مجرد اختفاء وظهور عشوائي، لكن دايماً نفس الأسلوب، نفس العيون، نفس التأثير. ومن الغريب جدا بعض الشهود قالوا إن في حالات الأطفال ظهروا كأنهم مرسلين، بيختاروا ضحاياهم بعناية، وممكن يختفوا ويظهروا كأنهم بيعدوا الوقت، كأن في هدف معين، كأنهم بينتظروا لحظة معينة، ومحدش يعرف الهدف ده إيه. الباحثين النفسانيين اللي درسوا الظاهرة قالوا تأثيرهم نفسي حقيقي، مش خيال، مفيش أي تفسير منطقي للي بيحصل. حتى لو مش بيتحركوا، مش بيتكلموا، مجرد وجودهم بيغير إحساسك بالواقع، وده اللي بيخلي كل من يقابلهم يحس بالرعب الحقيقي. الأطفال أصحاب العيون السوداء مش بس ظاهرة، ده رعب حقيقي، شهود عيان، شهادات شرطة، حالات موثقة. بيظهروا فجأة، عيونهم سودة، وبعد لحظات يختفوا فجأة. تأثيرهم نفسي وجسدي مش طبيعي، والغموض مستمر لحد دلوقتي. الظاهرة بدأت في التسعينات وانتشرت على مدار السنين، والناس اللي بيشوفوهم لحد دلوقتي بيحسوا بالرعب الحقيقي.
بصراحة بعد ما قريت كل الحوادث دي وبعد ما شفت الشهادات وسرد الناس اللي شافوا الأطفال أصحاب العيون السوداء، أنا بقيت مقتنعة بحاجة واحدة: الأطفال دول مش طبيعيين، مش مجرد لعب أطفال أو قصص خرافية، ده كيان حقيقي ليه تأثير على الناس حتى لو مفيش أي فعل ظاهر بيعملوه. ومش بس عيونهم سودة، لأ، عيونهم كأنها على روحك، كأنها بتقرأ كل خوفك، كل ضعفك، كل سر عندك. وده اللي بيخلي جسدك يتحرك بطريقة مش طبيعية من غير ما تفكر. برودة فجأة، رعشة في جسمك، شعور إن في حاجة تسيطر على إدراكك. ده مش خوف عادي، ده إحساس إنه في حاجة أكبر منك، حاجة من عالم تاني، حاجة مش بشرية. خلي بالك، الظاهرة دي مش بتحصل في النهار، لأ، دايما بالليل، غالبا بعد الساعة 10، وفي أماكن شبه مهجورة، وبيظهروا للناس اللي لوحدها مش للمجموعات. يعني لو انت لوحدك ممكن تكون الهدف. خلي بالك من الأماكن المهجورة أو الطرق الفاضية. لو شفت حد عيونها سودة خلي بالك جدا، ده مش مجرد صدفة. اللي بيخوفني أكتر هو إن الأطفال دول حتى لو مش بيكلموك جسمك بيحس بيهم، عقلك بيتلخبط، وده اللي بيخليك تحس إن في قوة خارقة حواليك، حاجة بتحاول تتسلط عليك. ساعات مجرد دقيقة واحدة معاهم وممكن شعورك يستمر ساعات بعد ما يختفوا. ده اللي بيخلي أي لقاء معاهم مش بس مرعب، ده بيخليك تحس إنك ضعيفة قدام حاجة أكبر بكتير. أنا شايفة شخصياً الأطفال دول مش عايزين يأذوا، بس مجرد وجودهم بيزرع الرعب، بيخلق حالة من التأثير النفسي والجسدي. وده اللي يخلي كل اللي شافوهم يتفقوا على حاجة واحدة: ده مش طفل عادي، حاجة غلط، حاجة غير طبيعية، حاجة لازم تاخد بالك منها. خلي بالك، لو حاولت تساعدهم أو رفضت، الاتنين خطر. إحساس الرعب موجود سواء سمحت لهم ولا لأ، ومش هتقدر تتحكم فيه، وممكن تختفوا فجأة كأنهم ما كانوش موجودين. وده اللي يخلي الظاهرة دي مستمرة من التسعينات لحد دلوقتي، واللي بيشوفهم حياته مش هترجع زي ما كانت. أنا شخصياً لما بفكر في كل ده بحس إن الأطفال دول نافذة لعالم تاني، لعالم إحنا مش متعودين عليه. ممكن يكونوا أرواح، ممكن يكونوا طاقة، ومين يقدر يقول، يمكن يكونوا رسايل تحذير من حاجة أكبر، حاجة مش بشرية، حاجة مش بشرية. يعني لو انت سمعت القصة دي خلي بالك من الأماكن المهجورة، خلي بالك من الساعة، خلي بالك من اللي حواليك لوحدك، خلي بالك من أي حد عيونه سودة. ده مش تحذير عادي، ده إحساس بالرعب الحقيقي، إحساس يخليك تحس إن في حاجة موجودة، حاجة أكبر منك، حاجة مش قادر تفهمها، حاجة ممكن تغير حياتك للأبد. يبقى دلوقتي بعد كل اللي عرفناه عن الأطفال أصحاب العيون السوداء، بعد كل الشهادات اللي شفناها، بعد كل اللحظات اللي خلت الناس ترتجف من غير سبب ظاهر، أنا عايزة أقولك حاجة واحدة بس: خلي بالك جدا من اللي حواليك، خلي بالك من العيون، خلي بالك من الأماكن اللي لوحدك فيها خصوصا بالليل. مش كل حاجة واضحة، ومش كل اللي بيظهر قدامك طبيعي. يمكن تحس إن الموضوع بعيد عنك، بس صدقني، الظاهرة دي موجودة من التسعينات ولسه مستمرة، واللي شافوها حتى لو بعد لحظة قصيرة اتغيرت حياتهم، جسدهم اتجمد، عقلهم اتلخبط، إحساسهم بالخطر كان حقيقي. وانت دلوقتي قاعد تقرأ عنهم وانتظر، يمكن تكون اللحظة اللي تشوف فيها حاجة ما كنتش متوقعها أقرب منك مما تتصور. لو حسيت بالرعب وانت قاعد تقرأ، يبقى انت فهمت إحساس الناس اللي تقابلوا معاهم، إحساس إن في حاجة أكبر منك، حاجة مش بشرية، حاجة بتراقبك من بعيد، حاجة لما تقرب منها حتى بعينك تحس إنها عارفاك، كل ضعفك، كل خوفك، كل حاجة حاولت تخبيها، وكل اللي ممكن يحصل. ممكن تشوفها بعينيك يوم من الأيام، وصدقني اللحظة دي هتفضل محفورة في عقلك، مش هتقدر تنساها. لو لسه شايف إن ده مجرد قصة، خلي بالك، ده مش مجرد قصة، ده تحذير، ده تجربة ناس حقيقيين اتعرضوا لها، واللي حصل معاهم اتوثق. وده اللي بيخلي الظاهرة دي مش بس أسطورة، ده رعب حقيقي حاضر وموجود حوالينا. يعني
قبل ما تقفل الفيديو، قبل ما تروح، أنا عايزاك تعمل لايك عشان توصل القصة دي لناس أكتر، وسبسكرايب للقناة لو عايز تعرف كل الغموض اللي لسه مخفي وكل الظواهر المرعبة اللي مش هتلاقيها في أي مكان تاني. خلي بالك، ما تعرفش إمتى هتشوف حاجة زي اللي اتكلمنا عنها. خلي بالك من الليل، خلي بالك من العيون، خلي بالك من اللي حواليك، لأن الحقيقة مش دايما واضحة، وأحيانا اللي ظاهر قدامك مش اللي موجود بجد.